يا ابويا متنا يا ابويا، مو مباراة. ليش هيك مكتوب علينا التعب؟ ليش هيك ارنولد ما بديت بيهم هذولي؟ ولك هذا هدية من السماء، زيدان اقبال هدية من السماء. اكو واحد يخلي هدية من السماء بالاحتياط؟ ليش؟ ليش؟ ما اريد اجيب اسماء، لا اجيب، لا لا اجيب اسماء. بشار رسن انت شنو شفت بيه؟ انا اريد اعرف بشار رسن انت شنو شفت فيه؟ واحنا عميان ما نشوف. شنو سوى بشار رسن؟ خرب ام اللعب. زيدان اقبال احتياط، يوسف الامين احتياط. هذا لاعب صاير باوروبا، هذا لاعب كبران باوروبا، متعلم الضغط، متعلم اساسيات كره القدم باوروبا، تخليه احتياط. وبعدين انت الحكم نعلى على والديك، خرب عيونك الصغار. ولك يمتى تطرد لاعب من عندهم بالعيد؟ هسه قول زيد التحسين، قول نفرض زيد التحسين يستحق الطرد، هم ما استحقوا طرد بكم حاله؟ والله العظيم استحقوا 3 طرد. خرب الحظ. هسه احنا نحتاج الفوز فقط امام السعودية، والسعودية يحتاجون تعادل او الفوز حتى يتاهلون. بس تعبنا، خرب الحكم.